اش عندك زربان؟ اودي قلبي هرب. كنقدم لكم احمد، اكثر واحد كيصمك على صحابو. السيد هذا كان بيخلص الحق، صاحب جاب الله. قلت ليه هاني جاي، ها هو ها هو. انا راه باقي الفصول السعيدة الشباب. المهم تقريبا تحركنا مع ديك 2:15، ان راه وصلنا للوجهه. هاد الوجهة كاع ما كنا اصلا بينا نجيو. عرفتي وديك الساعة صاحبك ما صونيتي عليا صح، ديك الساعة جبت التليفون وصوني صح، صيفط لي message في واتساب وفين اتصونيت عليا. وديك الساعة صاحبي صوني عندنا appel اصاحبي. ايوا الشباب، انصانا دابا في شفشاون، جينا نضرب واحد القسيس عند واحد خونا اللي تيقول لي اللحيه، راه كاين en face مع المجمع الصناعة التقليدية هنايا في هذا ال rond-point. هذا مكان. ايوا peace. رحلتي من يلا هنا حتى للشام. قال لي يلا هنا فين؟ قلت لي، قال لي يلا هنا إيه. قال لي جيبوا واحد ال pastille هنا خفيف ولا شي، وانا نلقى راسي في الشام. ابو حمدان ديما كل حد تيخرج سميتو، وهذا الحد كان بغى يخلص الحق، جاب الله شديتو قيطو. قال لك يلا سيدي نجيبو غير التركيله على طنجه، وحرام جابني الشفشاون. كاميرا خفيه. يلا نحطو من هنا. اذا حطينا خصنا نطلعوا. يلا نرجعو من هنا. جينا لواحد لوطيل فيه شي view ناضي، المهم نطلعو نشوفو. من البيبان السماء فيها الكراسة. ملي كتكون كامل. المهم البلاصة اللي جينا ليها كتكون هنا كلها مفرشه بالفراش تقليدي ديال الشاون. ايوا مع طاحت الشتاء جمعوا اللعيبات الاتاويش، هذا مكان نضربوا شي تصويرات ونهبطوا. اش عندك زربان؟ اودي قلبي هرب. خونا شاف شي حاجة وما عرفتوش اش. بلاتي نقول لكم اش، بلاتي. اهرب يا طار. لقد هربت. اهربوا اهربوا اهربوا. لقد هربت. اهربوا.